كاينه صاحبه اللي تبغيك بصح ما تتحملش تشوفك خير منها. كاين بنات يخسروا ثقتهم في رواحهم، مشي بسبة الرجال، بسبة صحاباتهم. ايه، صحاباتهم اللي يخرجوا معاهم كل يوم ويحكوا لهم كامل اسرارهم ويحسبوهم هذو هما اقرب ناس ليهم، بصح ما يفيقوش باللي نفس هذوك الناس راهم قاعدين ينقصوا منهم ويطيحوا من قيمتهم. ويمكن حتى انتيا راكي قاعدة تحسي كيما هكا، كي تخرجي معاهم ترجعي لدارك شي كيما خرجتي، تحسي روحك دايما ناقصه ولا تكوني ماكيش مرتاحة بصح ماكيش فاهمه علاش. خليني نقولك على نوع من الصحابات وشوفي الى صاحبتك راهي واحدة منهم. كاينه صاحبه قدام الناس تبدا تزعق عليك ولا تقول كلمة تخليهم يضحكوا عليك، ومن بعد كي تزحفي ولا تتخذي موقف تقول لك راني قاعدة غير نضحك معاك برك، ولا تقول لك ما تقوليليش زعفتي رانا قاعدين غير نقصروا برك، ولا تقول لك مالكي معقدة كي من هكا غير ديري هكا تزحفي رانا غير نزعقوا معاك. كاينه صاحبه نهار تكوني شابه ولابسه حاجة تكون عجباتك وكامل الناس تشوفك وتقولك اليوم راكي شابه بزاف الله يبارك. المهم كامل الناس راكي رايحة تعجبيهم في ذاك النهار، غير هي كي تشوفك تبدا تخرج لك في les défauts في اللبسه نتاعك، يا تقول لك اللون اللي راكي لابساتو ما خرجش عليك، يا تقول لك مالك اليوم راكي كيما هكا. المهم كي ما تصيبش كاع تقول لك جاتك مليحة بصح كاين ما خير منها. وكاينه صاحبه نهار كي تتخطبي ولا يكون عندك واحد في حياتك باغيك وناويك للحلال، شو تبدا دير؟ تبدا تعيب فيك فيه وتبدا تترصد له في الاخطاء تاعه وتخرج كاع les défauts اللي فيه، وتبدا كل مرة تقول لك في حاجة، كل مرة حتى تولي انتيا تشوفي فيه بعين ناقصه، حتى انتي تولي تشكي في روحك وما يبقاش ذاك الانسان عاجبك. كاينه صاحبه تفرح نهار كي تغلطي، تفرح نهار كي ما تكونيش مليحة، تفرح صح، تحس بالسعادة والسرور ويفوت نهارها كامل وهي تضحك. وكي تنجحي وتكوني انتيا فرحانة وتكون صاريه حاجة في حياتك هكا تكون جديدة تكون شابه، واش دير؟ تسكت ولا تضحك هذيك الضحكة الصفراء، ولا تغيب كاع ما تبانش. كاينه صاحبه تنشر اسرارك بطريقة غير مباشرة، يا اما في هضره ولا story، وكي تجبدي لها تقول لك ما قصدتش ما كانتش نيتي. كاينه صاحبه تنافسك في كل حاجة، في لبستك تبغي دائما تلبس كيما انتي، في الناس تبغي دائما تنافسك في الناس، تبغي دائما تبين روحها عليك انتيا، تكونوا في جماعة في اي حاجة دائما تفرض روحها عليك انتيا، تبغي دائما تبين روحها عليك انتيا، حتى في حياتك الشخصية تبغي تملكك. لو كانت تصيب تقعدي غير معاها هي ما يعجبهاش الحال نهار كي تخرجوا في groupe يكونوا كاينين فيه شيرات واحد اخرين ما غيرها هي، حتى هذوك الشيرات يكونوا يبغوك ويبغوا لك الخير وكلشي، mais ما يعجبهاش الحال، تبغيك تكوني قاعدة غير معاها هي. ونهار كي تخرجوا تشنف دير بزاف حفايس ما يصلحوش، نهار كي تقبضيها ولا تقولي لها مالكي ولا واش صرا ولا شي الحاجة اللي ديرونجاتك ولا شو تقول لك، تقول لك هذيك الصاحبة ما عجبتنيش، هذيك الطفلة انا ما ريحتلهاش، ولا تقول لك صراحة انا نبغي نخرج غير انا وياك، ما نبغيش يكونوا كاينين صحابات واحد اخرين في حياتك ما غيري انا، نبغي نكون غير انايا صاحبتك l'intime، ما نبغيش. وكاين اخطر نوع اللي هي نهار كي تكوني بخير وفرحانه والدنيا زاهيت لك وتروح، بصح نهار كي تكوني مهمومه، تكوني ضعيفة، تكوني ما كيش مليحة، تكوني في مشاكل وضغط وهموم، فما كاينه ترجع لك وتلعب دور الصاحبة اللي راهي قاعدة تحس بيك. هذه مشي غير تصرفات عادية،. هذه غيرة راها ممزوجة بالنقص. كاين بنات يبغوك صح، بصح ما يقدروش يشوفوك انتيا طالعة ولا انتيا خير منهم. كي تنجحي تحسي روحك دايما ناقصة، لانه دايما يبغوا ينقصوا منك. كي تنزلي وتطيح بيك فما اللي ترتاح. المشكل الغيرة هذه ما تجيش دايما وتكون باينة، تجي في شكل يا اما تكون نقد ولا مزاح، مقارنة ولا تقليل. بصح خليني نقول لك حاجة يمكن توجعك، المشكل مشي غير فيهم، المشكل راه فيك حتى انتي. علاش تقبلي على روحك وحده قاعدة تزعق عليك قدام الناس؟ علاش تضحكي باش ما تبانيش ضعيفة؟ علاش تبقاي تسمعي الوحدة قاعدة تشكك فيك في راجلك وانتي راكي راضية بداك الشخص؟ علاش تخلي وحده تعرف كامل الاسرار تاعك وهي ما تستاهلش حتى الثقة تاعك؟ تحوسي تعرفي علاش؟ لانك متعوده تنقصي من روحك غير باش تبقاي في العلاقة، ولانك تخافي تبقاي وحدك. اذا حسيتي روحك مع صاحبك كي من هذه اللي تظل تطيح من قيمتك قدام الناس، هذه راهي ما تحترمكش. اللي تفرح بيك نهار كي تغلطي، هذه ما تبغيلكش الخير. اللي تقعد قاعدة تنافس فيك، هذه ما تسميهاش صاحبتك. اللي ما تبغيلكش الخير بعدي عليها بلا تردد، وحطي الحدود تاوعك حتى لو خسرتي العلاقة. لازم تفهمي حاجة مهمة بزاف، مشي كل وحدة قريبة ليك نيتها راهي صافية معاك، ومشي كل ضحكة معناها انا نبغيك. كاين علاقات تبدا وتكون بريئة وتولي مع الوقت تنقص منك شوية بشوية حتى تولي ما تعرفيش روحك كيفاه كنتي قبل. والاخطر انك تتعودي على الاحساس هذا، تتعودي تكوني دايما اقل، دايما تسكتي، دايما تتنازلي. بصح الحقيقة انتيا ما تخلقتيش وما كيش هنايا باش تقعدي تنافسي في صاحبتك، وما تخلقتيش وما كيش هنايا باش تبري الوحدة قاعدة تاذي فيك، وما كيش هنايا باش تصغري من روحك وباش تبقاي في علاقة مؤذية. الصاحبة الحقيقية هي اللي نهار كي تشوفك طالعه تفرح بيك، نهار كي تشوفك ضعيفة توقف معاك، ونهار كي تغلطي تنصحك وما تفضحكش. واذا ما لقيتيش هذا الشيء خير لك تكوني وحدك على انك تكوني مع ناس قاعدين يأذوا فيك كل نهار. خاطر كي تكوني وحدك تقدر تشافيك، تبقاي مع روحك، تشوفي روحك، تسطري الاهداف تاوعك وين راكي رايحة. بصح هذيك الصحبة اللي راكي فيها وتكون غلط راهي قاعدة تدمر فيك بشوية وانتيا ما كيش حاسه. من اليوم سقسي روحك، انايا مع هادو الناس راني قاعدة نكبر ونتطور ولا راني قاعدة نصغر؟ انا مع هادو الناس راني قاعدة نرتاح نفرح ولا راني نتقلق وننضغط؟ نكون راني على طبيعتي مع هادو الناس ولا راني قاعدة نبدل في روحي باش نرضيهم؟ الاجابة نتاعك هي اللي رايحة تقرر est-ce que تبقاي ولا تروحي. وخليها قاعدة في حياتك، اي علاقة تنقص من قيمتك ما تستاهلش باش تبقاي فيها. مشي كامل اللي يضحك معاك يتمنى لك الخير.